بدون فيصل كانت الحياة ديالي مملة. توت. فيصل والسي عبد الله، قدموا بعضياتكم. كنقدم لك الوالد اللي صاحبي قبل ما يكون الوالد، وكنفتخر بانه الوالد ديالي، وكنحسبه صاحبي ماشي غير والد وصافي. الله يحفظه والله يخليه. الله يرضي عليك. الله احسن والد في العالم. الله يحفظك. نقدم لكم الولد ديالي. هذا الولد هذا كنحسبه دائما ومن قبل كصاحبي، فهمتي؟ صاحبي وهو السند ديالي وانا السند ديالو. السي عبد الله، كيفاش انت برصاوي وولدك ريالي؟ انا برصاوي من زمان، Barcelonista. فهمتي؟ برصاوي، barcelonista بالاسبانيولا كنقولوا. من زمان ملي كبرت وتأهلت وتزوجت وجاب لي الله هذا الوليد هذا طلع madridista. وبهاد الصفات هادو ملي كنكونوا في الدار كنخلقوا واحد الاجواء ديال التحدي، فهمتي كيفاش؟ باش كيكون اي ماتش كنتفرجوا فيه كتكون عندنا حفلة. من غير الحب ديال ال foot شنو كيجمعكم؟ الحنان الولد من الاب ديالو والاب من الولد ديالو. فيصل، شنو هي اجمل ذكرى عندك مع باباك؟ داني جميع مواطع اللي كنت كنحلم بهم، شرى لي اي حاجة اللي كنحلم بها كنقولها له كيعطيها لي، فهمتي؟ خرجت مثلا بلاي ستيشن كيجيبها، با خصني نمشي موطع فلان فلاني كنجيبها، فهمتيني؟ خصني نطلع اوروبا، زيد طلع، واش فهمتي؟ يعني اي حاجة عليها قلت لك جاتني صعيبة شوية باش نقول لك حاجة وحده اللي بقيت عاقل عليها، واش فهمتي؟ شنو اول ماتش تفرجتو فيه بجوج؟ برشلونة مع فالنسيا اللي باقي كنعقل، في 1999. سي عبد الله، كيفاش كانت غادي تكون حياتك بلا فيصل؟ بدون فيصل كانت الحياة ديالي مملة. فيصل، شنو هو الماتش اللي تحلم تحضر ليه انت وباباك في الخارج؟ برشلونة ريال مدريد، وان شاء الله غادي نمشي. اسبانيا. Déjà مشينا تفرجنا والحق ça fait longtemps شوية شحال هادي في اسبانيا، ولكن ماشي ببرشا مدريد. الحق دابا بهاد اغنان ديالنا ببرشا ومدريد تحدي. على تيف، عرفتي؟ اي. فيصل، الا قال لك باباك شجع البارسا ولا يسخط عليك شنو دير؟ ما نبقى مع مدريد، لا ما يمكنش. هذا السؤال قاصح بزاف، صعيب. صعيب. دابا الدنيا ماشية، شحال من انا بمدريد ولا رضا الوالدين و top. فيصل، شكون هو اللاعب المفضل عند باباك؟ كنظن وقيلا ميسي. سي عبد الله، شكون هو اللاعب المفضل عند فيصل؟ رونالدو. شنو اكبر خطيرة درتوها على شي ماتش؟ اكبر خطيرة 2000 درهم كانت لي. سي عبد الله، شنو كتعني ليك البارسا؟ البارسا واحد الفرقة اللي كنبغيها، غادي تكون واحد الفرقة كبيرة اللي المدريد ما غتبقاش ما تبقاش معاها تماما تبان. فيصل، شنو كتعني ليك الريال؟ كلشي. كلشي. مدريد كيبو ديالي، وعاد دابا زاد عزاز عليا ملي الوالد، فهمتي؟ رجع كيعمل لي شي ضد هذا. رجعت. فين عندك المدريد في الدم. انا نتذكر انا كنت كنبكي. عنده في الدم كيبكي وما كتخسر. شنو احسن ماتش تفرجتوا فيه ديال الريال والبارسا؟ او دابا كل واحد يقول لك حاجة، هو يقدر يقول لك هذا العام اللي غلبونا ب5، نقدر نقول لك انا هذا العام اللي فات عاوتاني، العام اللي فات غلبناهم 4 عند مرة. سي عبد الله، شنو ممكن دير على قبل فيصل؟ نضحي بالروح ديالي من اجل هذا الوليد ديالي العزيز. فيصل، شنو ممكن دير على قبل باباك؟ اي حاجة، ولحد الساعة كنضحي باي حاجة باش نشوفو مزيان وما ناقصو حتى شي حاجة، فهمتيني؟ قولوا لبعضياتكم كنبغيك طريقتكم. الطريقة الوحيدة اللي نقدر نقول للوالد كنبغيك، انا ما نقدرش نبقى جالس نعمل له ضروري. وانا كذلك. الله يرضي عليك، الله يحفظك. احسن والد في العالم. يا المهدي ماشي ديالي. كيفاش تلاقاو؟ آه، ماشي.